بسم الإله يا الملوح يا بلا مانع يا والندي هاي بسم الإله يا الملوح يا بلا مانع يا والندي هاي بسم
جزاك
Yeah.
يا
أني غزت بالإله المهين من جميع العزى وكل اللعين. إنني غزت بالإله المهين من جميع العزى وكل اللعين. إنني Yeah.
دار السلام ربي وتوبا Yeah.
لربنا الخير الغافل الذنب المجيب بكل دائب المنيب لوجل والندم حمدا لربنا الخير الغافل الذنب المجيب لكل دائب المنيب لوجل والندم مسليا على الحبيب منقذنا من العيوب ولليل سور الخلق وسابئا للكرم هذا وإن يا كريم هذا الوجال وملك وسوء من الخرود مثل سواء الأغم وأولني هنا هدى وخادني في النردى وكوفى لي الردى ولي جنب سمي لك مسافرا من الزنوب لكي يفارق ويبتغوه لي عن قمي وجات وادي زمان لك وأنت في رسل منك بجاه المؤتمن سبب يا برو يا زمينني نزرك كل زمني وقف كل في دني حني وكل نخمي إني عبيت يا جليل غمر بليل ما سليل زندي كثير يا وخون للمولى ولا تزال مكرم وأدالي يا ياليم فدعيك نون عكيم وبزك نهج الخبير بجائز تقدمي أغيب يا خير سلام.
للخيمين وعليني بلادنا
مطلب الفوزين. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. مقصد القصيدة الدعاء والشكر الجالبة إن شاء الله تعالى للزيد والنصر، وهي مقولة في مسكن قائلها: توبى حرسها الله تعالى من كل مكروه ومقوف. بجاي من هاجر القائل إليها لإهياء سنتي صلى الله تعالى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. اللهم يا واحد يا أحد، أعوذ بك من شر ساكن البلد ومن والد وما ولد
اللهم يا واحد يا أحد أعوذ بك من شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. اللهم يا واحد يا أحد أعوذ بك من شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. حقد الأسد والأسود والحية والعقرب والسارق والطارق والعاقد والنافز والعائن والسائر واللنس والجان عنا وعن جميع المسلمين بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ إن كل نفس لما عليها حافظ. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف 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 وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف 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 وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف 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 وآمنهم من خوف. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
ربي إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصيني فإنك غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يا الله يا ربي إنك قلت وقولك الحق ووعدك صدق ادعوني أستجب لكم وقلت أيضا واشكروا لي ولا تكفرون فها أنا أدعوك وأشكرك بهذه القصيدة وأقول راجيا منك الرضا والقبول الحمد لله الكريم ذي المنن على صغاري بفروض وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على صغاري بفروض وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على صغاري بفروض وسنن شكرته لأنه خساقني لوطن به نفى ما أعطني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما سبب التخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم ثم صلاة بسلام تبعا على الذي خزي أن أتبعا على الذي من بمراد اقتدى في سر والجهر يكون مقتدى هو الذي أجرني المدينة بأمر ربي فسان دينا وسيلتي لمالك الرفيع محمد الخير والشفيع وآله وسهبه النجوم أطاير النفوس والرجيم هذا وإن يوم يا وهاب خيرك في دارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم دائما عن شكرك لا أليم منذ جزاتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فقمت مهزوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك مفوتا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إله سواك حسرت لما لم أجد سواك فجدت لليوم بخير منني وخدتني إلى خفاء سنني من بعد ما كان ابتداء الناس يدخلني في شرك الخناس وكدت للأمداء والإدراء أزد في ذلك والإخراء وفي التعلم وفي التعليم وفي استغلال بهدى المعلوم فقلت ساسر وسات وسلي بالمصطفى شفيع الرسل وببني
يا خليل المنام يا خالقي يا كامل الصفات لك استقيت كثرة الآفات وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي منك أروم يوم أن أكون ممن أبوا لخيرك الركون وأن أطيعك بنهج المصطفى سنته البيضاء يا من اصطفى يا غافر الذنوب يا خليل إني عبيد هاهنا قريب لأبزاك ولإخواني جميع سعادة الدارين حقا يا سميع همي في هذا الدعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة هب لي خير القسم في المقاسم ولسوي الدين بجاه القاسم ولصفى الليل الهوى البهيمة بحرمة المحبوب إبراهيم وليسوء خير حلال طيب وخير جيران بحق الطيب وصفني في باطني وظاهري ورمي الخلق بحق الطاهر ورقني تقية الخفية ببنتي رقية الصفية وقي أزايا أقربا وأجنبا ومسلما وكافرا بزينبا وأمني بالخير والسلامة بأم كلثوم إلى القيامة وليجور ربي بغصن الخاتمة هنا وفي غد بجاه فاتمة صل على أبيه والآل وصحبه ولاستجب سؤالي وكن أنيسي واحمني من الضرر ونجني من اغترار وخرر ونجني ربي وأهل داري هنا وفي غد من الأقدار ونجني والمسلمين من بلاء وتق جثماني في خبر البلاد يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا هب لي بجاه من هو المختار دنيا وأخرى خير ما أختار واجعل حجابا بيننا وبين كل أسم وتكفي عنا الحينا يا الله يا نصير يا جليل إني أخير مهدم سليل فاغفرني بك وهب لي الأرب بمن على جملتهم من وعلام سيدنا محمد باب الفلاح وسيلتي إليك في نيل الصلاة وصليا وسلما عليه وكل من قدمت ما إليه وفي ذنوبي وتقبل عملي ولي خير من وعملي يا من على عن المكان والعرض إني ساكن هنا وفي مرض فكن أنيسي واسني من السخم حتى أكون سالكا خير لخم يا عبد يا مسل يا من يؤمن أنت مجير يا هنا يا مؤمن فأبدا كن مؤمني يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب وضلال يا من على زوجة وعن ولد هني وهم جميع أهل ذا البلد واجعل إلهي مسكني ذبابا مستثنيا بجاه خير من عباد وصليا عليه أفضل الصلاة
وآله وصحبه ذوي الصلاة وكل من خدمني أو سار فنجه واغفر له أو سار وكل من أحبني أو مال إلي فارزقه لن أو مال وكل من شتمني أو لام فأبله توبة واستسلام فكل من أساء ظنه بيا فليخلف قلبه يا ربي ودفني أسى جميع العالمين ودفهم أسايا يا ربي أمين واجعل بنائي بناء عافية يجرني إلى خيور صافية واجعل بنائي بناء علمي وعمل بسنة وحلم واجعل بنائي بناء الاهتداء ودافع عني كيد كل ذي اعتداء ودافني دراسة الشيطان وإذ الباغين في الأوطان ودافع عني كل شخص لم يريد وجهك فزره سريعا إذ يري وتصرفا جلة ما يفسد عن يدي وعن داري سريعا حيث عن وتدخل المصلح في يدي وفي داري وثابتا بالهادي الوفي وعلني وعل من يعينني ودفني جلة ما يعينني ومسكني سلم من الفجار وامنن على أهل بماء جاري واجعل ربي مننا المعجلة جاربة لمنن مؤجلة يا حي يا قيوم كل يا مجيب أنت المجيب والكريم والخليل إليك وعدك فررت من سواك فكن بساك خائدي إلى هناك وليكن ربا وليا والنصير ولجميع المسلمين يا بصير وكسرا خيرات هذا البلد ورزقه وتكفيه عنا كديم وتثبتا في جماعة تقيم الصلوات الخمس دهبا يا حكيم ونجنا من شر هذا الزمن وشر غيره وكل فتن ولقنا شر النصارى واليهود وشر إبليس وكل ذي جور والجن والدجال والسودان في الشر والمغرب والبلدان وشر ما في الأرض كرر والسماء من زائر وباهن الإبتدام يا لطيف يا كريم يا جليل عامل جميعنا بلطفك الجميل وكلنا خل نجاة وفلا ووفقنا لثواب وصلاة ودلنا بفعل ما أبرت وتكفنا عن فعل ما أبغضت ولا تكن مبتليا منا دارا بما ليس يطيق يا صمد بلا تردد ولا استبان
لنا ونجنا بجاهه من دواه ودفع عنا كسبا ولهوا ودفنا الهوى وما لا يعني وبك داب الأعين يا مولي يا له مغفرتك المؤملة أوسع من ذنوب عاصم مهلا يا بر رحمتك أرجع عندنا من عمل نسيب فاغفر لنا ولجميع المسلمين أجمعين والمسلمات كلهن كلهن ولا تواخذنا بسوء الأدب وبالتجرؤ وكسر العيب فإننا وإن تجر ما فلا نرجو سواك كلنا تفضلا ولا تواخذنا بكثرة الفضول في ظاهر وباطن وبالخفول وكن مريزنا من الوباء وكل نازل من السماء وكل ما يدور في الأرض وما بينهما يقول يا رب السماء وازق قلوبنا مع الجوارح للبر والتقوى بجاه الناصر وسليا أزكى صلاة دافعة عنا وباء من جلاد مانعا عليه والآل بأفضل السلام وسبيه ومسكنه يا سلام وسك ناسيا وسلمي علما يكسف في دارين عني هما وداهر القلب وزني حياة وأعيني في طاعتي يا ربي واجعل يميني كسحاب في سخاء ميمونة في شدة وفي رخاء يا الله يا وهاب يا أعلى رفيق بيسلكن اليوم أنفع الطريق بحرمة المشفع المقرب ولا لواسد وسهر رجب جلي بالتقديم والتصديق بحرمة المقدم الصديق وليجود بحق والتوفيق بحرمة الموفق الفاروق ولي سعادة الدارين بحق عثمان أخي النورين ثم بحرمة إمام علي همي في دارين سيدا يعتني يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل نصرنا بحرمة الحسن والحسين ما حرمة كل من إلى الصحب الجماع وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع الزوجات وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء بيتك الحرام وهم البيت المقدس العظيم وبمدينة رسولك الكريم وبيتك المأمور يا ربي وما يزوره من ملك فوق السماء وجاي كل ذي هدى من صالح أو مرشد أو عابد أو ناسي وجاء كل من إليك ينسب هبي ما منك جميعا أطلب وتكفني جملة ما أعوز منه سريعا بك يا معيز فتجمع بيني هنا وبينما يسوقني إليك حيث علما وكلما أنت يوم يا بديع فتغرقا بيني وبينما
وبينه سرير. أنا الذي أردمت وجهي هنا إليك عازما على أن أوصنا. أنا الذي لست أميل أبدا إلى سواك هاهنا ثم غدا. لما وأنت ربي الوكيل وأنت أثبي فلا أميل. يا بر أنت ربي الوهاب وفي فتوحاتك لا أرغب. يا بر أنت ربي الحسيب وأنت أثبي فلا أخيب. يا عدو أنت ربي المدافع وأنت أثبي فلا أدافع. يا عي أنت ذو الجلال الواسع وأنت أثبي فلا أنازع. يا ربي أنت ذو المهاد الوائد وأنت أثبي فلا أكابد. يا فرد أنت ذو العطايا الماجد وأنت أثبي فلا أحاسد. مولاي أنت ذو الهدايا النافع وأنت أثبي فلا أخادع. أنت الذي تلمي بدونك وأنت أثبي فلا أحي سواك. فمن ما يليكن حزن المزيد عن كل ذي ناب وسمر كل حين. ودفني يا ذا البقاء والخدم أسى الذي مشى إلي بالخدم. وسر من يركب ساسلاه وسر ما يطير ساجناه. وسر من يجلس بالكلام وسر زيدا وزي خيام. وسر من ينفس بالعقود وسر سائر وسي جهود. بك أقلت يا إلهي الأسدى وهي تلو أقربا وأسودا. واخدا ونافسا وسارخا واهدا وسائغا وفارغا. والإنس والجن معا عني وعن جميع من قد أسلموا كمالا. بألف ألف لفظ لا حول ولا قوة إلا بالإله سغلا. ونجني من شر ساكن البلد وشر كل والد وما ولد. وتكفني شرف من وعيني وكل من حسدني بالحين. ونجني من ظلم كل ظالم وشر كل جاهل وعالم. وكل زامت وكل ناطق وكل مارق وكل طارق. وكل أرزل وكل فاتل وكل قاهر وكل سائل. وكل طاهر وكل ماشي وكل خامل وكل فاشي. وكل حاسد وكل شاني وكل جبار وكل جاني. ونجني يا من تعالى يا مجيب من شر جن مع شيطان مريض. وشر ذي القلب وشر الماهي والهر والبر وشر الماهي. وسود النية وأيدي أبد وطير الخلق وصحه الجسد. وأبني القيام في الليالي وصوم في النهار بالإكمال. وخلي النية من الرسائل وكن مجملي بالفضائل. وزكلوا بوقتها الربيليا فلم مبين لا يرى لمثليا. وليا مسافة ونورا وفي السئات يسر المرورا.
بيا سكر بشور كل عين وعدني من جملة المخربين. ولا تسل يا مالكي دليلي واسبني وكن خليلي وعلمني من لدنك علما حتى أسير راسخا في دما وكن مهيني على الشيطان والنفس والخلق مدى الأزمان. ولي في دارين كن معاسا وفي مالي لا تزل ملاسا وصفيا لي خربا وقلبا ولي ترخية وحبا. وكن ولي في الحياة ولدا موتي وفي الخبر وفي الحشر غدا. ولا تزل لي في سهاميا وافزا وعاجبا ورابيا وجاذبا ومرشدا معلما وقائدا الى الهدى مكرما واليا وناصرا ومنيفا بكل ما ينفعني وبالتفا وبذلك مسالك الخلاص وتكفني عن جملة المعاصي وبذلك الربي طريق الأولياء النجباء المخلصين الأصفياء وأولني سعادة لسهرا شقاوة من بعدها أو ضررا وتثبت حبك في فؤادي وهم خير الخلق في تمادي وهم آلي وسابي جميع ثم تهب كل مسلم مليم. يا ربنا يا ذا العطا يا أجبي توسلي بمصطفى المنتخب ثم عليه صليا خير الصلاة تقودني إلى مداخلة الهدى وادعني بحب كل مسلم ونجني في شر كل مجرم واغرني بطاعة وتكفني عن المعاصي وجميع الفتن وتخرج الأغيار من فؤادي وتدخل الأنوار في هادي وكن معيني على ما يسلم وتكفني جملة ما يخبه وتريني دقائق الأسرار من علمك النافع والأنوار وأبلي اليقين والحفان والسوق والغفران والرضوان والاستقامة على العبادة والكشف والعيان والسعادة وأزلح الأمة خير مرسلي وفرج الهم جميعا يا علي ورم وبارك ثم عاف كلهم ونجهم وتب بهم واغفر لهم واجعل يا ربي من اعظم العباد عندك حرصا ونصيبا في تمام واجعل جميع حركاتي لك وسكناتي طاعة بفضلك واجعل حياتي ومماتي في السنن والفرد والمندوب سرا وعلما واجعل مماتي راحة لي من نصر ومن جوال ومن غرام ووصل وعملي عن كله مقبولا حتى أكون مقتدا مقبولا ومسكني المسكن المبارك وسيرا لذلك وناسكا أدعوك أن تجعله دار التقى وللبواكين ودار الارتقاء وجنة لسالك مريد وجنة حكاتك مريد ومنفعا لكل هاد مسلم ومنفعا
كل حاد مجرم وحجة لمن بنوف ارتدى وحجة على مخالف غدا ومذهبا لذات الرحيم ومهربا لذات الرجيم ومسكا لسبل اتباع ومسكا لسبل ابتداع ومسكنا لجنب كل خير ومسكنا لدفع كل خير وسببا لفتح خير الغيب وسببا لدفع خير العيب وأردونا الأثر خواما ورحمة وسعة كل أمان يا دافع الأسواء والأكدار بالمصطفى فقل نسوع النار واغفر لمن بنوا بناء الرفيع واغفر لمن أمرهم به جميع ولجميع من أعانهم على بنائها الذي بفضلك أعطانا واغفر لكل من بها قد سكنا وللذي لا لخير ركنا وتجعلن هذا الامتلاء نورا ورحمة بلا انتهاء ورزقها من أطيب الحلال في العسر واليسر على توالي وليجور في بعلم ينفع ورفعة الصيت بقلب يخشى وليها في دعاء يسمع مع الأناعة بنفس تشبع وزوجة صالحة تعين على التقى والبر يا معين وأثمل الكنف ستر كابر علي مع جنة أهلي يا صمد واضرب سراد خادزك على داري وما فيها جميع مسجلا وتدخل الجميع في مكنون غيبك وجنة عن الفتور وعن سرار الخلق والرسايا والجن والشيطان والبلايا وأمرني بالتقى والنور والسود والورى في الدهور ومسكني عن مسكن الغفران والرشد والعفان والرضوان ودار إخلاص وصدق وورى ودار سنة ومن جنب الملا وجعلوا دابا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم وجعله مسكن خروج من سلم للنور وافي عنه كل من ظلم وجعله دابا مسكن اتباع لسنة لا مسكن ابتداع وجعله يا ربي أحب مسكني في أرضنا لك وللماء السني ودام داري عن الفجور والفسق والباطل في الدهور وفي الوباء والبلايا كلها هلا وطيب شربها وأكلها وجل عليم عليم آمنا وكن بنفسك في لمدامنا والولد ومسكني لك وديعة الأبد
الزمن وجملة الإخوان من أقاربي في الدين أو في الدين والأجانب فليكن إذن الوداع بل يا زمان تولني ولا تكلني لأحد ورم جميع المسلمين أبدا وسلي وسلم النصر مدى على محمد وسيلتي لك ولي حسن الختام عندك وتزكي صلاة للصحابة عن آله وأهلي الإجابة ولي جود بكل ما طلبت بذي القصيدة كما تمست ولي جود بكل ما طلبت بذي القصيدة كما تمست ولي جود بكل ما طلبت بذي القصيدة كما تمست ربي إنك قلت وقولك الحق ووعدك الصدق فإني قريب أجيب الدعوة الداعي إذا دعاني فقد دعوتك فأجب دعوتي كما وعدت فإنك لا تخلف الميعاد فأعطني كل ما سألتك في هذه القصيدة وعزني من كل ما استعذت بك منه فيها بجاه سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك السميع الدعاء رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب هب لي من لدنك وليا يرثني ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات رب أعوذ علي أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين رب نجني من القوم الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصير ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة نفارق بها إبليس وما هو له ونلازم بها رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وما والاه ونعوذ بها حسن الخاتمة
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولدت ولوجا صافيا ليس يبتغى بما دير لي بما دمن ليس يبتغى ولدت ولوجا صافيا ليس يبتغى بما دير لي بما دمن ليس يبتغى كلامي علي دين راجل مخلد محمد المختار ما
فاتحه لله.